خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي، اكون داك ليلة تقرميش، خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا ودي يا خديجة. هذا قعدتي. يا ودي احبس احبس. سناكي. Can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في chambre ولا في صالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. علي produit كروستي، ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي. Can't stop eating. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على. Boutique du voyage. ميلي. أمال ما تعرفش ستوب، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. ستوب، حل واحد لزوج مشاكل. مانيش نشوف فيكم وانتي تقعدي لاصقه هنا. معليش سيدي عليلو دوك نروح. سيدي عليلو هضرتك كي العسل على قلبي. علىكو هاربين يا طلال يا متربين، عطيتهم ملكم ما سلفتهم ملكم جرزقكم. خديجة والراي هذيو انا مرفه بزاف وما شوفش الناس خاطر مرفه. ونسعوا دراهم 700 مليون 800 مليون وحكار. كاش ما خصك سيدي عليلو؟ خصني سكات وهذه ما كشتي يدنا ليها. ياسمين. ياه اجيغينو في الدار. ما بيني ما بيلا لا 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 لا. واش خو ماكش كامل تبان؟ وين نبان؟ انا عندي بزاف دراهم ملفه بزاف، مش نجم روحي بالترفع على بالك، مش ناجم انا fort بزاف بالدراهم. وانت طرطيق غير حط رجلك في الماء يبردو. راك تشوف جيبي وجهك، وجهك جيبيه لهنا، جيبي لي وجهك لهنا. هادو تاعي؟ شو طلالبك في يديروا؟ هادو تاعي يعني لو كانوا توعي. ايه تاوعك ماشي مسلفهم لك، وحبيتك دوكا منا وفوق 20 سنة وانتي تاخذي لي في الراي à genoux. déjà دوك نروح نوجد لك الماء والملح باش نغسل لك رجليك، ما مش كامل يريحوا. ايوا ما كاش حاجة وليت نحب نديرها كيما ناخذ الراي لعليلو، نطيب له ونغسل له حوايجو ورجليه، ما ولاش كاع فايحين والو. كيما قال لك المثل خوك خوك يرمي عليك مصيرفه. هاتش نقول لك كاش سحنون في الميكروب ويرولي تسربيه لي يجري. ود عمي. عمي كي راك؟ هذه غيبه. وا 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 راك هايل بالقمجه تاع les cow-boys كي شغل الطرينيطه. راك شو تصارى اسمع ما على بالوش والله ما عارف. تا والله ما وليد عمي. علاه؟ بدراهمي زدت بن في النكوه تما ما تكونليش. حوجي. هاي شو من هاي. ارواح ارواح يا الراج. السقله شحال داير لها؟ كيما تبغي. مسكه تروح. هيا صاي. ديري ديك موراك. فيها تريسيتي باك توشيها. هيا. السبت. حد. الاثنين. ثلاثة. الأربعة. خميس. جمعة. لا. شحال داير لها هذيك واش تتلف دوك؟ 750. جبت شو تشكل لهنا جيبو. هبط وش يغير. هاك. ود عمي عليلو عنده بزاف دراهم، ود عمي عليلو عنده بزاف دراهم. لقد بيا بزاف عليك. وشن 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 واش قلت لك؟ ما زدتي في وشن تقولي وشن. Bon تبعيني مليح. انا حنزيد الزوجة هكا ونتزوج بالثالثة والرابعة ماشي بالعاني. بصح علاش؟ واش خصني انايا؟ خصك كلش، ما زدتي في واش؟ خصك كلش، تي في لاكارت مخصوصة كلش خديجة في ال permis. انا كي تبكي انا كي تبكي. صار عليك عليلو. شت. جيبي وجهك لهنا. بصح انا كي تحسبيك عطيتهم لك يا الطلابه ما سلفتهم لكش. شوفي نوضي شوفي كاش طيابه ويرولي سربيهولي تجري. طياب ما كاش مشكل، ندير لك طياب. ما فهمتش على وليتي شوفيها مزعوقه بزاف على بالك. ما اجمل الترفاه والمرفهين. ردوا بالكم يا البنات، سمعوا كلام رجالكم وسايسوهم. كون يقول لك المعزه تطير قل له bien sûr ياك عندها جناحتين. و5 زايد 5 1000 راك. تمام. ود عمي نبغي قد واش عندك دراهم. سحنون كي تخزر في المراية ما تحشوك شغلك تشوف فيه غراف. غراف طني جرادس. ايوا على 12 برد يقطع شتا خد مسمى. وانا نقول لمن نشبه. روح كمل كمل. او يصوني الباب، حلو الباب يا طلالبو يلي ما عندكمش كاع دراهم وانا مرفه بزاف. Salut mes fans. جات لي ما تهضرش كيما حنا. Ça va tonton, tu vas bien? T'as changé de look. Ça te va à merveille. Merveille؟ انا ما نحبش الميرفاي. انا شوفي وليت مرفه ومستنعب بالكرواسون. N'importe quoi, tu dis n'importe quoi. Tonton, ça fait longtemps que je t'ai pas vu. Tu es parti où? C'est vrai, tu Tu sais, je comprends pas quand tu parles. Chut! Ne parle pas comme ça. كيما وجهك. C'est pour moi ça? C'est غلسيتي كيبي. قول والله. غلسيتي. C'est bon, j'ai compris. T'as vu? Ce que les tiens c'est غلسيتي. Ce que le putain. Ce que le putain واش اي نتقطعش فاش طاقة. Me dis pas que c'est pas vrai. قال لك c'est péri c'est fi c'est péripétie. T'as vu? C'est sérieux ça. طقي راسك روحي شوفي الطياب اللي ويرولي باش تسربي هو وجري. D'accord, on revoit votre Altesse Alilou. Sur Je sais pas comment, mais tonton Alilou, soudain, je le comprends très très bien. أنا ماشي. أنا ماشي أختك. ونحب هذو الكلمات يتلحنوا. مثلا أنا ماشي أختك، قلبي. أنا ماشي أختك، قلبي. الخير عليكم. جات لي خطرة في 150 سنة ما تجيش. شحال ما فرحت لكمش كامل كي تزوجتوا. قالوا لي رحتوا la Thaïlande. عليلو في la Thaïlande. شفا بكري كي كنت بحر بالتنين والخميس غير في الدورة. جيبي وجهك. واش راك دير؟ ما تمدلهاش. اديهم. هاد شو اللي انا عطيت لك تقبيلو. هادو كم ليا؟ هادو ليك. واش شفيتي بكري؟ الشفا كي كنت انا صغيرة وجرى مورايا الكلب وانت سلكتني، جريت موراه حكمتو وعديتو منا. ايوا ليها وقبضني خويا. وهذو الدراهم ديري بيهم opération على وذنك. باش تسمعي يماك كي تكون تعيط لك. ماما. دخلت لدار جيران واحد ما عقلتو، surtout عليلو والله ما عرفتو، déjà ماني شافيه والو. 16 10 26 28. باب هذا الراجل ماشي كره هذا. حوجي. ما احلى الترفاه، كما يقول مثل ما يبقى في الواد غير عليلو. bon باك انا عطيتك الدراهم تيا. علاش؟ خشتي حنا تي ما تكوليناش، حنا ما نعرفوكش، حنا ماذا بينا ما نعرفوكش كاع كيفاهمو. معليش ماشي كاع مشكل. وانا نحبك. قول والله. ماشي نحب نكرهك، ما فهمتينيش، انا ماشي بالي حابك. معليش. انا حابك ما تزيديش كاع تجي لهنايا. خاش دارنا ماشي دلالة. ماشي كاع مشكل، اللي في خاطرك حاضر ناظر بالنواظر. ايوا. على بابا. سلامة، طريق السد ان شاء الله. شح مين ذاك ما طيحش. نحي المساد. تعال يا ود عمي، الريحة راهي تقتل هنا. ولا غير انا نحيتك خارص عليها. يا ودي ود عمي. نحي. نقول لكم حاجة، ملي بديت طرابانتو رفدت روحي مليح، راني très très bien. إيه كنت عارفوا الدخلات الخرجات، عندي واحد التليفون في الواعر 10 ملايين، شوفوا ليكم 250. كل عام وانت بخير. Joyeux anniversaire سي عليلو. لا غير قصني يا كريم، بيناتي دقيقة تالية. ورا الورد، الورد ورا، الورد ورا. الو، واش تيو؟ كيف خديجة؟ ما كيش عارفه بلي l'anniversaire تاعي اليوم؟ راكي coup franc direct، روحي 7 سنين غضبانه لداركم، ما نحبش نزيد نشوفك. يا اخي اختي يا اخي. كيف؟ هاتشو المطرق. لما نساليلو درت عليا صاحبي. خلي la voix تاعو هنايا. قول لك حاجة، مرفه بزاف انايا حقار. على بالكم اليوم واش كاين؟ واشنو؟ Anniversaire تاع عليلو. كنا نضحكوا ونلعبوا في l'anniversaire تاعو ونقصروا. ماما انا مانيش نشوفو كامل كيما بكري، تبدل كامل. شوفي ود عمي عليلو زرقنا بالدراهم. شوفي. بصح سحنون دراهم ماشي هما كلش في هاد الدنيا. والله غير صح عندها الحق، عليلو ولا صاير داير بالدراهم. لو كان يقولوا لي عاود يولي عليلو القديم دورو ما نسحقوش. عندك الحق بنت عمي، بصح الدراهم هما كلش. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire عليلو. Joyeux anniversaire. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت Normal ما بين حتى واحد. انا مرفه بزاف، ما نسحق حتى واحد، نعيش وحدي في الدنيا، عندي بزاف دراهم، انا بدراهمي la bouée نربيها. Normal تكبر وكذا وتخلع خربيه تايو وحقار قاعد تخدموا عندي وما خلصكمش، وزيدوا تخدموا عندي وما خلصكمش ما خلص حقار. رئيسك هنا؟ راني لهيه. وين؟ تليفونك مغلوق وش بيه؟ انا ما نحش تليفوني للطلالبه طوال كيما تاياك، مسقامني بزاف الماكلة تاع الخرفان وكليتها. كاش اخبار مزعوقه ويرولي تسير بيهولي يجري البلارج. سيزاونا البابور تاع la rivière في ال port. كيفاه؟ يسمى خلاص مقروط اللوز والدقيق. سيزاوهم في زوج وقال لك الانتربول يحوسوا عليك والحبس فيها. كاع الناس مشات حالف نعطيهم هذه تحسني شباب بزاف. يا صاحبي la police. قول والله. وين نروحوا منا؟ نتخبوا في la piscine. روح. ريتك صاحبي. عليلو قف شرطة. عمي والله ما خاطيني. هاو عليلو نجوني. وين انت كنتي فين صاحبي؟ جيب لنا غير بطيرو. خديجة راحوا كاع، بقيت غير انا وانتيا. وشو كاين في الكابا ينقسم عليه. راكي واجدة؟ راني واجدة. ترارارين. خديجة العين جات روبيني. يا ربي صالي ونعرفه. خديجة انا كنت حاسس شنو كدير؟ خديجة سمحي لي انا مريض. ناموس. لا ماشي الناموس. راني جاي. قول لك حاجة خديجة. شوف انت خويا وتقعد خويا ودايما خويا، انا رايحة. خديجة انا خوك. عليه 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 واش عليه لاباس عمي. ربي ربي رجعني ليه ربي ربي وتزوج عليه. واش صحاب جيلاني؟ عطيني بروستي زعمي. ثاني جيت تدي بروستك وكيف عرفت بلي عندي بروستك؟ شات ايوا انا جيت سيارك داخل فهمت كلش. اسمع ليه انا درت مع المراة قلت لها دوكا كي نروح لعلي ندخل له تحت القرمود نخرج له عند الباب نسيب اللي عارضينهم من بعدهم à droite à gauche ندخل في الوسط انا يا نشطح يا نشطح يا نشطح واحدة من السبعة. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. ميلي. Boutique du voyage. Snacky. Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي، اقول لك لين تقرميش، خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا ودي يا خديجة. هذا قعدتين. يا ودي احبس احبس. Snacky. Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بنينة وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات مش ياكل اشهى المأكولات، frites همبرجر بيتزات وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ مودرن مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. رامي حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا وين salle de bain. وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.